بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. جمعة مباركة ونهار مبروك. كالعادة نذكركم بالمحل، رانا في تلمسان بلدية عين يوسف عند l'arrêt عند les bus. اللي ما يعرفوناش البلاصة هي بلاصة سهلة، اللي ما يعرفش البلاصة راه كاين فيديو في أول الصفحة يجيبكم حتى المكان، واللي مضاري يجوا عندنا ويعرف البلاصة نقول لكم مرحبا بكم. فيديو خفيف ظريف نهار الجمعة، نوريكم les modèles اللي راهم متوفرين في المحل. مرحبا بكم. عندنا هذا تاني جبناه لكم البارح، على كي جاي شباب مدام، خدمة بالشعره قذيفه محفره، فيه هنا التعمار وفيه عاود في جناب تاني تعمار، حاجة classe، حاجة top، موديل جديد، سلعه جديدة. عندنا les modèles بزاف، مرحبا بكم. نوريكم هنا القفطانات les modèles اللي متوفرين، كاع الاسعار كاع les modèles. شوفي معايا مدام مليح، qualité والسومه. عندنا البدعية تاني تاع القيمة، عندنا هذا الموديل، كاين ال quantité باش ما تبقاوش على باطل. الفراشة متوفرة، الريشة متوفرة، الدمعة، الصوف تاني راه متوفر في ال premier choix وفي الرخيصة تاني. نشكروا كاع الناس اللي راهم يجوا عندنا من كل ولاية، نقول لكم مرحبا بكم في بوتيك الاحلام. وهذا اللي راه يسينيالي ولا هادو اللي راهم يسينيالي في la page، نقول لكم ربي يهديكم، هذه غير وسيلة نتاع باش نوصلوا بها سلعتنا، رزق على الله، الله يهديكم والسلام. واللي يبغي بوتيك الاحلام يبارطاجي الفيديو وكثرونا les commentaires و les j'aime. ال signal راه بزاف. هادي بداية تاع الدار تاني كاع les modèles. عندنا منا تاني عاود كاع les modèles، عندنا الرخيصة، عندنا الغالية، عندنا اللي شوية شوية، كل حاجة وسمتها هكا باش تشوفوا واش كاين في المحل تاني. هادي نتاع لاستيك تاني راها متوفرة في المحل بال quantité، يعني كي تشقاي ما غاديش تشقاي على باطل اختي. هاد القرطان هذا تاني اللي دخل جديد، عليكم معايا كي داير. نشكر تاني الناس اللي راهم يبارطاجيو ويديروا لنا j'aime ويكومونتيو بلا ما يعرفونا، راكم مشكورين بزاف. عندنا ال peignoir تاني وحده متوفر، البيجاما تاني كاع les modèles، هادي دخل جديدة تاع l'importation.